اهلا وسهلا ومرحبا بكم. جبنا لكم احسن recette ملوخية بالبقري تعمل 66 كيف. به خذينا زيت قطانيه، ما تحطوش زيت زيتونه يتحرق ويسيب مرارة. به للي يسالوا فيها على quantité الزيت، اني نمشي بال texture وبالعين. شوفوا ال texture كيفاش جاريه. اني استعملت 150 جرام ملوخية وحطيت عليهم الزيت بالعين جاريه، وراهي جودة الملوخية هي اللي تنفع وتضر في الوصفة. مرقناها بالميلي يغلي مع ورقة الرند، خليوها على راحتها 4 سوايع على نار واطية. خذينا اللحم البقري فوحناه ببهارات ال filet البقري هذاك ياسر خارقين للعادة، ملح، فلفل أكحل، ثوم، كركم وفلفل أحمر. نخليوهم 4 سوايع مع الزيت. في وقت اللي تطيب الملوخية هما يقعدوا يشربوا الفاح متاعهم. رميناهم، ومن بعد كي تقرب مش تطيب نحطوا قرن فلفل شايح، شوية قشور ريم، نخليوها تغلي كل في الكل 7 سوايع، 4 سوايع بلاش اللحم و3 سوايع باللحم. وصحة وبالشفاء وكل بنة وكل منظرة. يا bye bye.